صلاة الكسوف يرحمكم الله. استووا اعتدلوا، استووا اعتدلوا. الله أكبر، الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. حاميم والكتاب المبين. إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين. فيها يفرق كل أمر حكيم أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين. رحمة من ربك إنه هو السميع العليم. رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين. لا إله إلا هو يحيي ويميت ربكم ورب آبائكم الأولين. بل هم في شك يلعبون. وارتقب يوم تأتي السماء بدخان مبين يغشى الناس هذا عذاب أليم. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. أنى لهم الذكرى وقد جاءهم رسول مبين. ثم تولوا عنه وقالوا معلم مجنون. إنا كاشف العذاب قليلا إنكم عائدون. يوم نبطش البطشة الكبرى إنا منتقمون. ولقد فتنا قبلهم قوم فرعون وجاءهم رسول كريم أن أدوا إلي عباد الله إني لكم رسول أمين. وأن لا تعلوا على الله إني آتيكم بسلطان مبين. وإني عذت بربي وربكم أن ترجون. وإن لم تؤمنوا لي فاعتزلون. فدعا ربه أن هؤلاء قوم مجرمون. فأسر بعبادي ليلا إنكم متبعون. واترك البحر رهوا إنهم جند مغرقون. كم تركوا من جنات وعيون وزروع ومقام كريم ونعمة كانوا فيها فاكهين.
كذلك وأورثناها قوما آخرين فما بكت عليهم السماء والأرض وما كانوا منظرين ولقد نجينا بني إسرائيل من العذاب المهين من فرعون إنه كان عاليا من المسرفين ولقد اخترناهم على علم على العالمين وآتيناهم من الآيات ما فيه بلاء مبين إن هؤلاء لا يقولون إن هي إلا موتتنا الأولى وما نحن بمنشرين فأتوا بآبائنا إن كنتم صادقين أهم خير أم قوم تبع والذين من قبلهم أهلكناهم إنهم كانوا مجرمين وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما لاعبين ما خلقناهما إلا بالحق ولكن أكثرهم لا يعلمون إن يوم الفصل ميقاتهم أجمعين يوم لا يغني مولا عن مولا شيئا ولا هم ينصرون إلا من رحم الله إنه هو العزيز الرحيم إن شجرة الزقوم طعام الأثيم كالمهل يغلي في البطون كغلي الحميم خذوه فاعتلوه إلى سواء الجحيم ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم ذق إنك أنت العزيز الكريم إن هذا ما كنتم به تمترون إن المتقين في مقام أمين في جنات وعيون يلبسون من سندس وإستبرق متقابلين كذلك وزوجناهم بحور عين يدعون فيها بكل فاكهة آمنين لا يذوقون فيها الموت إلا الموتة الأولى ووقاهم عذاب الجحيم فضلا من ربك ذلك هو الفوز العظيم فإنما يسرناه بلسانك لعلهم يتذكرون فارتقب إنهم مرتقبون الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده ولك الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اقتربت الساعة وانشق القمر وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر وكذبوا واتبعوا أهواءهم وكل أمر مستقر ولقد جاءهم من الأنباء ما فيه مزدجر حكمة بالغة فما تغني النذر فتول عنهم يوم يدعو الداعي إلى شيء نكر خش عن أبصارهم يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر مهطعين إلى الداعي يقول الكافرون هذا يوم عسر كذبت قبلهم قوم نوح فكذبوا عبدنا وقالوا مجنون وازدجر فدعا ربه أني مغلوب فانتصر ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر وحملناه على ذات ألواح ودسر تجري بأعيننا جزاء لمن كان كفر ولقد تركناها آية فهل من مدكر فكيف كان عذابي ونذر ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر كذبت عاد فكيف كان عذابي ونذر إنا أرسلنا عليهم ريحا صرصرا في يوم نحس مستمر تنزع الناس كأنهم أعجاز نخل منقعر فكيف كان عذابي ونذر ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر كذبت ثمود بالنذر فقالوا أبشرا منا واحدا نتبعه إنا إذا لفي ضلال وسعر ألقي الذكر عليه من بيننا بل هو كذاب أشر سيعلمون غدا من الكذاب الأشر إنا مرسل الناقة فتنة لهم فارتقبهم واصطبر ونبئهم أن الماء قسمة بينهم كل شرب محتضر فنادوا صاحبهم فتعاطى فعقر فكيف كان عذابي ونذر إنا أرسلنا عليهم صيحة واحدة فكانوا كهشيم المحتضر ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر كذبت قوم لوط بالنذر
إنا أرسلنا عليهم حاصبا إلا آل لوط نجيناهم بسحر نعمة من عندنا كذلك نجزي من شكر ولقد راودوه عن ضيفه فطمسنا أعينهم فذوقوا عذابي ونذر كذبت قوم لوط بالنذر إنا أرسلنا عليهم حاصبا إلا آل لوط نجيناهم بسحر نعمة من عندنا كذلك نجزي من شكر ولقد راودوه عن ضيفه فطمسنا أعينهم فذوقوا عذابي ونذر ولقد أنذرهم بطشتنا فتماروا بالنذر ولقد راودوه عن ضيفه فطمسنا أعينهم فذوقوا عذابي ونذر ولقد صبحهم بكرة عذاب مستقر فذوقوا عذابي ونذر ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر ولقد جاء آل فرعون النذر كذبوا بآياتنا كلها فأخذناهم أخذ عزيز مقتدر أكفاركم خير من أولئكم أم لكم براءة في الزبر أم يقولون نحن جميع منتصر سيهزم الجمع ويولون الدبر بل الساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر إن المجرمين في ضلال وسعر يوم يسحبون في النار على وجوههم ذوقوا مس سقر إنا كل شيء خلقناه بقدر وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر وكل شيء فعلوه في الزبر وكل صغير وكبير مستطر إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد الله أكبر الله أكبر
أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. الله بسم الله أكبر الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الحاقة ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة كذبت ثمود وعاد بالقارعة فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية فهل ترى لهم من باقية وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة فعصوا رسول ربهم فأخذهم أخذة رابية إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية لنجعلها لكم تذكرة وتعيها أذن واعية فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة فيومئذ وقعت الواقعة وانشقت السماء فهي يومئذ واهية والملك على أرجائها ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ 8 يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه فهو في عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية
كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية. وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه ولم أدر ما حسابيه، يا ليتها كانت القاضية ما أغنى عني ماليه، هلك عني سلطانيه، خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه، إنه كان لا يؤمن بالله العظيم ولا يحض على طعام المسكين، فليس له اليوم هاهنا حميم ولا طعام إلا من غسلين لا يأكله إلا الخاطئون. فلا أقسم بما تبصرون وما لا تبصرون، إنه لقول رسول كريم، وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون، ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون. تنزيل من رب العالمين. ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين، فما منكم من أحد عنه حاجزين. وإنه لتذكرة للمتقين، وإنا لنعلم أن منكم مكذبين، وإنه لحسرة على الكافرين، وإنه لحق اليقين. فسبح باسم ربك العظيم. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة، أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه، بلى قادرين على أن نسوي بنانه، بل يريد الإنسان ليفجر أمامه، يسأل أيان يوم القيامة، فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر، يقول الإنسان يومئذ أين المفر،
كلا لا وزر إلى ربك يومئذ المستقر ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره لا تحرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى أيحسب الإنسان أن يترك سدى ألم يك نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد الله أكبر الله
الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله. الحمد لله الذي خلق الأرض والسماوات، مجيب الدعوات، العالم بما في الصدور من الخفيات، يستجيب الدعوات ويقضي الحاجات، سبحانه لا إله إلا هو. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أنه الإله الحق، إله الأولين والآخرين. وأشهد أن نبينا وسيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه. فقد أيد الله نبيه بالمعجزات. أما بعد، أيها المسلمون، لله تبارك وتعالى له فيما خلق آيات تدل على قدرته وعلى عظمته، فقد جعل هذه الآيات عبرة لبني آدم. وأنزل الله تبارك وتعالى هذا الكتاب، وأنزل على الرسل عليهم الصلاة والسلام كتبا وشرع شرائع تدلهم على أن إلههم رحيم، وأنه قدير، وأنه عظيم، وأنه يريد بهم تبارك وتعالى اليسر ولا يريد بهم العسر. وهذا الحادث وهو كسوف الشمس حدث في عهد النبي صلى الله عليه وسلم، العهد المبارك والعمر المبارك. فهذا العمر المبارك الذي مدة رسالته وبعثته مدتها 23 سنة. في هذه السنوات المباركة نزل القرآن، وشرع النبي عليه الصلاة والسلام الحلال والحرام، وبين كل شيء تحتاجه الأمة. من هذا التشريع صفة صلاة الكسوف، وهذه الصفة التي صلاها النبي عليه الصلاة والسلام هذه توسل إلى الله عز وجل، ودعاء له، واستكانة، وخضوع لله، وسؤال لرب العالمين أن يرفع الكرب، فإنه لا يكشف الكرب إلا الله، ولا يرفع البلوى إلا الله عز وجل. وهذا الكسوف كان
كان من أسباب الفزع للمسلمين، وقد كان النبي عليه الصلاة والسلام كان يفزع ويخاف إذا رأى سحابا قبل أن يمطر، يخاف أن ينزل أن يكون فيه عذاب. ولما كسفت الشمس في عهده عليه الصلاة والسلام كما جاء في حديث النعمان ابن بشير رضي الله تعالى عنه الذي رواه النسائي أن النبي عليه الصلاة والسلام خرج يجر ثوبه فزعا فأتى المسجد فصلى حتى تجلت الشمس. وقال الناس كما في حديث عائشة إن الشمس كسفت لموت إبراهيم، موت ابنه إبراهيم عليه رضي الله تعالى عنه، لموت ابن النبي عليه الصلاة والسلام. فأراد النبي عليه الصلاة والسلام أن يصحح للناس العقيدة، وأن يثبت فيهم التوحيد، وأن يجنبهم الأوهام والخزعبلات. فقال إن الشمس والقمر آيتان من آيات الله لا ينكسفان لموت أحد ولا لحياته، فإذا رأيتم ذلك فصلوا وادعوا حتى ينكشف ما بكم. هذه الصلاة التي شرعها الله تبارك وتعالى رحمة بعباده، هذه من أسباب دفع البلاء ومن أسباب جلب الخيرات. وهذه الصلاة إذا أديت على وجهها جماعة فإن الله تبارك وتعالى يتكفل بحفظ صاحبها، ويتكفل برزقه، ويتكفل بسعادته في الدنيا والآخرة. هذه الشمس والقمر آيتان من آيات الله خلقهما الله تبارك وتعالى لعباده، رحمة بعباده، لمصالح عباده. هذه الشمس التي فيها من المنافع ما يطلع الناس ويعلم الناس، ولكن هناك منافع أخرى لا يدركونها، سخرها الله تبارك وتعالى في كل يوم لبني آدم، تصلح بها الثمار، وتصلح بها الأبدان، ويصلح بها الحيوان. هذه رحمة من الله عز وجل، كما قال تبارك وتعالى وسخر لكم الشمس والقمر دائبين، وسخر لكم الليل والنهار، وآتاكم من كل ما سألتموه، وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها، إن الإنسان لظلوم كفار. ثم جعل طلوعها وكذلك جعل طلوعها وغروبها في وقت محدد لا تزيد ولا تنقص عليه، على اختلاف الفصول والأعوام والسنين، لما يعلم من ذلك من الحكم تبارك وتعالى، ولا يقدر على ذلك إلا الله. وسخر النجوم، فكل نجم خلقه الله لحكمة ولوظيفة يؤديها، كلها رحمة ببني آدم. فيا ابن آدم أقبل على الله، إن الله تبارك وتعالى جعل هذه الآيات، جعل الشمس والقمر من آيات الله التي تدل عليه، والتي تدل على عظمته، وتدل على كبريائه، وتدل على قدرته. ذلك تقدير العزيز العليم. قال تبارك وتعالى ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون. وكذلك السماوات والأرض وكل مخلوق يدل على الله فهو آية من آيات الله. ومن الآيات العظمى خلق هذا الإنسان الذي فيه الصفات التي يعلمها الإنسان والتي لا يعلمها، والتي يعلم ظاهرا من أحواله ولا يعلم بواطن أحواله. هذا الإنسان آية من آيات الله. قال تبارك وتعالى وبأنفسكم أفلا تبصرون. ومع آيات الله التي خلقها الله عز وجل أنزل الكتب، وآخرها هذا القرآن العظيم، هذا القرآن الذي فصل الله فيه كل شيء. آية عظيمة، وهو معجزة،
وهو الذي فيه السعادة، وهو يدل على ربنا تبارك وتعالى، وفيه التعظيم لله، وفيه الشريعة الكاملة. فمن لم يؤمن بالقرآن فإنه لا يؤمن بغيره من الآيات ولا من المعجزات. قال الله تبارك وتعالى: ويل لكل أفاك أثيم يسمع آيات الله تتلى عليه ثم يصر مستكبرا كأن لم يسمعها كأن في أذنيه وقرا فبشره بعذاب أليم. وقال تبارك وتعالى: قل لو شاء الله ما تلوته عليكم ولا أدراكم به فقد لبثت فيكم عمرا من قبله أفلا تعقلون. هذا القرآن هو المعجزة الخالدة التي يخاطب الله بها البشر ويخاطب الله بها العقل، والتي يربي الله بها الإنسان. قال تبارك وتعالى: فبأي حديث بعد الله وآياته يؤمنون. فالقرآن هذا رحمة للعالمين. قال تبارك وتعالى: تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. فيا عباد الله، النبي عليه الصلاة والسلام لما كسفت الشمس في عهده خرج وصلى وركع وسجد، وكان في صلاته يبكي ويتضرع إلى الله، يخاف أن يكون هذا بداية لقيام الساعة، ويخاف أن يكون هذا نذيرا لعذاب ينزل. وعمر رضي الله تعالى عنه رجفت المدينة في عهده وقال: لئن عادت الرجفة مرة أخرى لا أساكنكم فيها. وكل ما يحدث في الأرض مما يكره ابن آدم هذا كله من المعاصي ومن الذنوب، فتوبوا إلى الله أيها المسلمون. والصحابة رضي الله تعالى عنهم تلقوا هذا بفزع شديد وخوف شديد. عن أسماء بنت أبي بكر رضي الله تعالى عنها لما كسفت الشمس قالت: دخلت على عائشة وهي تصلي فقلت: ما بال الناس؟ فأشارت إلى السماء، قلت: آية؟ قال فأشارت برأسها أن نعم. قالت: فتغشاني وقالت: فتجللني الغشي، يعني أخذها الإغماء من شدة الخوف من الله. قالت: حتى صوبت على رأسي الماء. والذين صلوا مع النبي عليه الصلاة والسلام منهم من كان يغسل ومن كان يصب على رأسه الماء، لأنه أصابه الغشي من خوف الله تبارك وتعالى. والنبي عليه الصلاة والسلام كان يحذر أصحابه رضي الله تعالى عنهم من قسوة القلوب. ولما خطب صلى الله عليه وسلم بعد الكسوف قال: إنكم تفتنون في قبوركم فتنة قريبا أو مثل فتنة الدجال. وأمرهم أن يتعوذوا بالله من فتنة القبر. قال: وإني أريت في مقام هذا كل شيء. قال: حتى إنها عرضت عليه الجنة والنار، فكان يسأل الله تبارك وتعالى أن ينجي أمته من النار. قال: ورأيت فيها سارق الحشيش، كان له محجن، فكان إذا تعلق بمحجنه شيء كان يقول ورآه أحد قال: المحجن تعلق به ولا دخل لي بهذا. وإذا لم يرى فيأخذ ما تعلق بمحجنه. قال: رأيته في النار. قال: ورأيت امرأة دخلت النار في هرة، حبستها يعني ربطتها، فتركتها حتى ماتت، فلا هي أطعمتها ولا هي تركتها تأكل من خشاش الأرض. قال: ورأيت عمرو ابن لحي الخزاعي لعنه الله، رأيته يجر قصبه في النار، لأنه غير دين إبراهيم، غير الحنيفية، غير الدين الذي جاء به إبراهيم عليه الصلاة والسلام، وبعث الله به إسماعيل للعرب، وبعث الله به إسماعيل ودعا ذريته لذلك، وكانوا على الملة الحنيفية.
حتى جاء هذا اللعين فبدل دين إبراهيم عليه الصلاة والسلام وجلب الأصنام من الشام، جلب الأصنام وأدخلها بالكعبة، فصار الشرك داخلا على العرب وأشركوا بالله عز وجل، فهو أول من سيب السوائب وغير دين إبراهيم بالتقليد الأعمى والعياذ بالله. قال رأيته يجر قصبه في النار وهو الذي ينطبق عليه قول الله تبارك وتعالى: ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار جهنم يصلونها فبئس القرار. فيا عباد الله، هذه آيات عظيمة، آيات الكون وآيات القرآن كلها فيها عظة وفيها عبرة. واحذروا من قسوة القلوب، فإن القلوب إذا قست لا ينفع معها شيء، كالصفا إذا نزل عليه المطر فإنه لا ينتفع به، ولكن الأرض الطيبة تنتفع بالغيث وتنبت الكلى وتنبت الثمار والأشجار. وقسوة القلوب من أشراط الساعة ومن علامات الساعة. يقول النبي عليه الصلاة والسلام في آخر الزمان، قال: يغدو الرجلان للمعصية فيمسخ أحدهما والآخر ينظر إليه، ثم لا يمنع الآخر الذي سلم من أن يمضي لحاجته. وذلك من قسوة القلوب ومن قلة الخوف من الله. الخوف من الله دليل صلاح القلب، الخوف من الله وكذلك الخوف من العواقب السيئة، هذا دليل العقل ودليل خوف الله ودليل صلاح القلب. وأما من لا يخاف الله فإنه يفعل ما تهواه نفسه. وتذكروا بأن هذه الحياة القصيرة وهذه الحياة التي آتاكم الله إياها أنها منتهية، وأن لكل إنسان أجل، وأنه يقدم على ربه بعمله، لا ينفعه مال ولا ينفعه ولد. فإن كان محسنا لقي ربه بكرامة الله تبارك وتعالى، وإن كان مسيئا لقي غضب الله عز وجل. عذاب الآخرة سرمدي، ونعيم الجنة أبدا وأبد الآبدين. فيا عباد الله، اتقوا الله تعالى، احدثوا لله توبة. وإن كان الناس يقولون إن أسباب الخسوف والكسوف معلومة، قد كانت معلومة للنبي عليه الصلاة والسلام، أسبابها كانت معلومة للنبي عليه الصلاة والسلام، ولكن هذا لأن الله أعطاه من عليه بعلم الأولين والآخرين. ولكن انظروا إلى حال رسول الله وحال صحابته رضي الله تعالى عنهم في التأثر بهذه الحادثة، التأثر بالكسوف، التأثر بالخسوف، التأثر بما يكون من الحوادث. الله تبارك وتعالى قال عز وجل: إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. فيا عباد الله، حاسبوا أنفسكم وتوبوا إلى الله وأنقذوا أنفسكم وأنقذوا أهليكم من النار، وأنقذوا أنفسكم وأهليكم من كل ما يغضب الله عز وجل. هذه الدنيا لا تنفع، لو متع الإنسان فيها مهما تعمر فيها، لو أعطي الملذات كلها فإنها نهايتها إلى زوال وإلى اضمحلال. قال الله تبارك وتعالى: أفرأيت إن متعناهم سنين ثم جاءهم ما كانوا يوعدون ما أغنى عنهم ما كانوا يمتعون. نسأل الله تبارك وتعالى أن يغفر لنا وللمسلمين
وأن يوفقنا والمسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في دورنا، وأصلح ولاة أمورنا، وأصلح أحوال المسلمين يا رب العالمين، وأصلح ولاتهم، ويا رب العالمين وفق علماءهم والدعاء إلى الدعوة إلى هذا الدين الحنيف السمح الذي هو رحمة للعالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.